عند ذلك لك كتكسة بوالا وقال الذي نجا منهما كولتو يسر قاداتشو عندنا ونجا يودعو يا بسلام يتلككو بنتا يتلككو على الله يدانو وادكر بعد أمة بعد زمن طويل مالتنا كرجم أمتات بوالا تزن يهل من قديس النساء سنتامت من رستاتشو كسوست اسكستين عامت بالله محل ترسو رستو سبيزين ولك يهل من قديس يسمى عند سو نبرا قال أنا أنبئكم بتأويله فأرسلوني فكاني يهل من فتش نقرأتشو هنلو بايهون قل لاكوين وديت لاكوين اسر بيت لاكوين عندي اسر بيت يوهنا سوال عندي عنا قرر لمتع إهن اللو عمد يتنبرك فعند ذلك كزمت أننا نقرأتشو نبي الله يوسف عليه السلام يوسف أيها الصديق أنت يوسف ونتنيا وهو أرج أنت ونتنيا يوسف هو أفتنا استي نقرن فتش نقرن فتوى زيقان هل فتشن يتفلق بات تعبير الرؤيان في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف يتكستون قال من دنو سلسبات يسبو لاموش نقرن نزي يسبو سبات يسبو لاموشن كستة ليلا سبات لاموش سيبرو عيتنا تايتو عليه هل و7 سنبلات خضر كذا ليلا سبات يلملمو زللاوش تايتوال وأخر يابسات ليلا رقمو ارتب يهونو ودرك يهونو تايتوال لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون يهن قرن باكن صديق على تشولا من دنو يفتت علم تكسف علينا بتجربة شيطان ولا تابع يهونو رسانجي ولا صوت استي نقرن لمن ولا صوت شو تمل الشيء لنقراتشو ياوكو زندا نبي الله يوسف عليه السلام ياو دق سو دق قال الله يعني ياو نقر ما صد انتنالونا هل مؤسسابي سلوهنا ولا الزاهرنا زرزرون نقروا قال تزرعون 7 سنين دأبا عكتات لاتشو ل7 عمت زرت زرعلاتشو فما حصدتم ካጨጃችሁ ያጨዳችሁትን ደግሞ ከመብላታችሁ በፊት ሳትበሉ ፈደሩሁ ፊ ሱንቡሊሂ በዘለላው ውስጥ ተውት ካጨዳችሁ በኋላ ፍሬውን ፈልፍላችሁ እንዳታወጡ ተወሰኑትን ዘለላው ውስጥ ተውት ኢላ ቀሊላን ሚማ ተአኩሉን ከምትመገቡት ጥቂት ነገር ጥቂቱን ተጠቀሙ ወቅታችሁ ምን ብላችሁ ጨርሱና ተጠቀሙ የተወሰነውን ግን እንዳለ ተውት አላችሁ ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد ከዛ በኋላ ከባድ ከዛ በኋላ سبات يشجر أمتات يمتالله ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد درتو يهونو كباد يجنك يرهب أمتات كترالو يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون كاد اللباتشوت سيكر كاسكمتاتشوت كاكماتشوت وچي እነዚህ 7 የችግር ጊዜያቶች መጥተው ያቀረባችሁትን ምግብ ሁሉ የሚያልቅበት ይሆናል በደንብ አጥለቅልቀው የሚመገቡ ይሆናል ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون ከዚያም በኋላ ከ7 ዓመታት በኋላ ሰዎች የሚረዱበት ዝናብ የሚዘ